وكاين ال A 70، كاين ايتيل ال A 70 الاخوان كما كتشوفوا. ايتيل ال A 70 تا هو راه جديد في السوق، فيه تا هو جوج نسخات، 64 12 في ال RAM و 256 12 في ال RAM. وكما كتشوفوا الاخوان معنا، هذا راه ال design ديالو بحالو بحال الايفون. انا غادي نفتح لكم العلبة الاخوان باش تشوفوه، غادي نوريكم ال A 70. ايتيل الاخوان كما قلت لكم فيه جوج نسخات، 12 في ال RAM و 64 و 12 في ال RAM و 256. يعني الاخوان 4 زائد 8 في ال RAM، ماشي 12 كلها ديال التليفون، 4 كتزادوا 8. المهم الاخوان كما كتشوفوا غنوريكم ال design تا هو ونقول لكم تا هو الاثمنه ديال جوج النسخات، ديال 4 12 64 وديال 12 256. يا بسم الله، غادي نفتحوا التليفون. اوه يا على design فيه تا هو تقريبا بحال انفينيكس في ال design. شتي جوج كاميرات كبار وفلاش تا هو كبير، يعني ايفون ايتيل Pro Max. هانتوما الاخوان هذا ال A 70، هذا تا هو فيه design زوين وفيه ثمن زوين الدراري، ثمن يا سلام. النسخة ديال 256 و 12 في ال RAM عرفتوا شحال دايرة؟ بيني وبينكم 1050 درهم. 256، 256 و 12 في ال RAM ب 1050 درهم. والنسخة ديال 64 و 12 في ال RAM الاخوان كدير 900 درهم، 900 درهم 12 64. واول جوج اللي غادي يجيو عندي ان شاء الله غياخذوه ب 850 درهم. جوج الاولين اللي غادي يجيو عندي للمحل ان شاء الله غياخذوا جوج بياسات غير ب 850 درهم، 50 درهم ناقصه من عندي انا، يديروا بها pochette incassable ولا يشرو بها شي حاجة اخرى. يلا الاخوان السلام عليكم، واللي بغى شي حاجة راه نخلي لكم الرقم ديالي، اللي بغى شي حاجة الواتساب. السلام عليكم.